السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ هانيين؟ نتمنى تكونوا بالصحه والسلامه لنا ان شاء الله باش ما تمنيتو. خوتي اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي هو موضوع جدي وضروري خصنا نهضروا ونوعيو بنادم ونهضروا فيه بجديه. يعني هذا المرض هذا راه كاين ومنتشر بزاف اللي هو كورونا هذه. بنادم يرد البال ديالو وبركه من الفتنه وبركه من صحاب المريض ما يعيروا في صحاب برا وصحاب برا يردوا عليهم. يعني هذا المرض هذا راه بلادنا بلاد واحد وكتشركنا الرايه وحده، وخصنا نديروا اليد في اليد ونتعاونوا ونعطيو النصائح بعضياتنا، ما نبقاوش غير نتسابوا هذا يسب هذا يعير هذا. كنا هذا المرض هذا كنا كنستهزئوا به وكنا كنضحكوا، شي داروا في الفيسبوك، شي داروا في انستغرام، شي داروا في اليوتيوب، كنا كنضحكوا قلنا لا هذا المرض ما كانش، لا الناس بغاو يصوروا الفلوس. كنا كنضحكوا في مول العشبه، قال لك اسيدي العشبه كداوي. كنا شحال من حاجه ضحكنا، رجعنا نكته، رجعنا ضحك، رجعنا في الغنى، رجعناها. بصح دابا جات واحد الوقيته اللي خصنا نديروا اليد في اليد ونتحدوا ونوعيو بعضياتنا ونعرفوا كيفاش نتصرفوا مع هذا المرض هذا اللي هو خطير وقتل شحال من واحد ومريض شحال من واحد. وهذا المرض هذا راه كينتشر بواحد السرعه اللي هي يعني واحد ما تخيلهاش، واحد السرعه خياليه كينتشر بهذا المرض هذا. وخصنا دابا نوعيو ريوسنا ونعرفوا شنو كنديروا، وبركه من السلام وبركه من ما نخرجوا ونبقاو ندوروا بلا شغل. وخصنا نشدوا ولادنا في ديورنا، وخصنا نبقاو حتى حنا في ديورنا، ما نخرجوش، نحاولوا ما يمكن نوعيو ولادنا ما يتسلموا مع حد، ما تسلم مع حد، ما يتسلم مع حد معك حد، ما تمشي عند حد، ما يجي عندك حد، ما تمشي للعزاء، ما تمشي لشي افراح، ما تمشي للاسواق، ما تمشي لشي بلايص اللي هما يعني فيهم بزاف ديال الناس. يعني هذا المرض هذا راه كيتنقل من الشخص للشخص. يعني الا عطس عليك ولا كحب عليك، ولا مثلا كاين شي وحدين راه كيديروهم بالعاني. يعني راه شدوا واحد الشينو في الالمان، يعني كيدخل كيدير الدفال على دوك سميتو دوك الحديد، دوك الحديدات ديال الطوبيس. بنادم كيتكا على الحديده، كيهز داك المرض، كيحك نيفو ولا كيحك فمو، كيولي متصاب داك المرض. يعني بنادم خصو يدير الاحتياط ديالو. فتحتي الباب السارد، السنسور، وقت ما بركتي على السنسور حاول ما يمكن ما تقيس لا يدك لا نيفك لا وجهك لا حتى حاجه، خصك تمشي ديريكت تغسل بالصابون. اي حاجه مشيتي شريتيها خصك تشريها وغسلها. خرجتي على برا حاول ما امكن وترد البال ودير، يعني دير البال مع يديك باش ما تقيش لوجهك، وما تمشيش لبلايص اللي هما خاطئ، البلايص اللي عامر فيهم بزاف. يعني ديما حاول ما يمكن تخلي لي سباس بينك وبين بنادم. حيت هذا المرض هذا يقدر كما قلت لكم يعطس عليك شي واحد ولا يكحب عليك شي واحد، راه غتهز داك المرض. وخوتي كاينه حاجه وحده هادئه غديرها، يعني ماشي غنديرها وبنادم غيتقلق مني ولا حيت انا متصاب داك المرض عاد غنديرها، لا هذه حمايه كديرها باش ما مثلا يقدر يكون فيك انت وما عارفش. غدير هذه غتحمي راسك وغتحمي واحد اخر. يعني الا فيك انت ولا في انا ولا في شي واحد اخر، يعني ما غاديش هذه شي واحد اخر. هذه هي كديرها، كتخرج كتقضي غرض ديالكم، وحاول ما يمكن ما تخرجش لبرا الا وإلا عندك غرض غتمشي تقضى شي حاجه خاصك. سير مول المحل ولا سير لاي بلاصه عندك غرض فيها، تقضى داكشي اللي بغيتي تقضى ورجع للدار ديالك، ولا مشيتي للسبيطار ولا الفارماسيان ولا قضيتي غرض ديالك، حاول ما يمكن رجع بالزربه قضي غرض ديالك ورجع للدار وبقى في الدار. هكا كتعاون مصلحه، كتعاون وزاره الصحه، وخصنا نثقوا فيهم اللي هما الاطباء ديالنا. تبارك الله راه في العالم كامل كتمشي اكثريه كتلقى هما المغاربه هما اللي خدامين في الاطباء ديال السبيطارات ديال العالم كامل. اي سبيطار تقريبا تمشي ليه غتلقاه مغربي ولا خدام تما ولا الدكاتره. الحمد لله حنا راه عندنا الدكاتره بزاف وخصنا نثقوا فيهم ونثقوا في الامن ديالنا، يعني ونتعاونوا معهم في هذه اللحظه هذه. خصنا نتعاونوا معهم ونديروا اليد في اليد ونتعاونوا مع الدوله ديالنا. فعلا حنا مغاربه بركه ما نبقاو نعايروا بعضياتنا، حنا راه مغاربه وكتشاركنا رايه وحده وكتشاركنا بلاد وحده. الحمد لله حنا مغاربه رايه وحده. وهذا الشيء هذا انا كنقوله من القلب، وحيت انا شفت الحالات وشفت بزاف ديال الناس. دابا كاينين الناس هنا بحال مثلا انا في اوروبا، الناس تعاونوا مع الامن ديالهم، تعاونوا مع السبيطارات ديالهم، بقاو في ديورهم. اي واحد خاصو شي حاجه بحال الصبليول هادي يومين هادي هما ما كيخرجوا لا للشارع لا حتى حاجه، تقضاو كلشي داكشي اللي بغا يتقضاو. وبالنسبه نستغل هذه الفرصه هذه باش نقول عاوتاني البنادم اللي كيتقضى،
يعني كاين شحال من واحد كيمشي اليوم انا خدام في البيع والشراء، راه ماشي عا في المغرب، راه المشكله فيما مشيتي كتلقى هذا الشيء هذا. يعني راه في اوروبا كامله، في اسبانيا، في فرنسا، الطاليان، الالمان، اي حاجه هاد الهمج هذا كتمشي كتلقى الناس كيتقضاو بزاف. علاش غنتقضى بزاف؟ غناخد شي حاجه وغنخلي شي حاجه لخوتي حتى هما ما يديو، ماشي انا نبقى نتسابقوا ندير اربعه سميتو ديال الخناشي ديال الدقيق، وندي ديال السكر، وندي ديال. علاش هادشي؟ ندي هذاك الشيء اللي كنتقضى في السيمانه ديالي نورمال. يعني راه المحلات راه ما غاديش يتسدوا ديال الماكله، والبيع والشراء راه كاين ستوك، كاين الخير الحمد لله. غنتقضى داك الشيء اللي غناكل، ونخلي الناس حتى هما داك الشيء اللي غيديو. ندير كما تيقولوا، راه قال لك المثل كل وكل، وحنا تنقولوها، تقول لك كل وكل. يعني كليتي شي حاجه خليه لخوك مسلم ما يدي حتى هو ما ياكل، ماشي انا نتقضى ندير ستوك ونبقى نصور فيه في الدار، نبقى نوريه. هادشي راه ولا بحال كانت عند، يعني كنوريك واحد الحاجه بلي راه انا تقضيت بزاف، عندي الفلوس، عندي داكشي راه ما كاينش اخوتي. يعني راه نحاولوا ما امكن نتقضى شي حاجه، داكشي اللي غندي ناكلو في الدار والله يجعل البركه على حساب السيمانه. داكشي اللي كنتقضى في السيمانه النورمال تقضى دابا، راه هذا عمر، ماشي مجاعه، ماشي الاخر ديال الدنيا هذا. حنا راه الحمد لله الخير راه موجود، راه ما غاديش يتسدوا لي مكازات، راه المكازات راه غيبقاو حالين على طول العام وما غاديش يتسدوا. راه المخبزات والسوبر مارشيات والكاريفورات والمرجانات كلشي غيبقى محلول. يعني نحاولوا ما امكن ننظموا ريوسنا، ما نديروش داك الهمج، وما بقاش يصوروا فينا الناس ويلوحونا. علاش حنا المغاربه ديما كنشوهوا ريوسنا بريوسنا؟ حاولوا ما يمكن حتى حنا ننظموا، يعني اي واحد. وكنحاول ما يمكن نوصل هذا الميساج هذا للناس، وتا الناس اللي كيصوروا فيديوهات، الناس لخوتهم اللي كيتقضاو وكينتشروا بواحد السرعه كيلوحوا. حاولوا ما يمكن ما نشوهوش ولاد بلادنا، ما نطيحوش من قيمتنا. علاش اي واحد كيدخل كيشوف على المغاربه؟ اي واحد دابا واخا تكون شي حاجه طرات في شي بلاد اخر مثلا كما بغات تكون، يعني غير كتشوف المراه دايره الزيف والراجل المهم شاد اللون ديالنا البشره ديال المغرب، يعني كنقولي شوف الهمج تاع المغاربه، حيت حنا معروفين بهذا الهمج. علاش حنا ما ننظموش ريوسنا ونحاولوا ما يمكن حتى حنا ما بقاش نديروا داك الهمج وداك اللي كيصورونا وكيشوهونا؟ علاش اخوتي تشوهوا خوتنا المسلمين وتشوهوا ريوسنا؟ حاولوا ما يمكن اي حاجه نديروها داروها المغرب، حاول ما امكن نستروها. ما نبقاوش حنا معروفين غير بالفضائح والمشاكل، وفيما كان شي حاجه شي شوها حنا هما الاولين. بقى علاش عزيز علينا الشوها؟ حاولوا ما امكن نضموا ريوسنا خوتي. هاد الهضره كنقول لكم يعني راه خرجتها من قلبي، وبغيت نوصل لكم واحد الميساج ديال بنادم يرد البال لراسو مزيان، والدراري اللي كيقراو والله يوفقكم. يعني هذه راه ماشي عطله، هذه راه غير حبسوكم حيت كاين هذا المرض هذا. نحاول ما يمكن نبقاو مع ولادي ولا صحاب لافاك وصحاب الباك، راكم عارفين يعني الامتحانات راهم على الابواب قرابين. الله يوفق كل شيء والله يوفق الجميع ان شاء الله. حاول ما يمكن نستغل هذه الفرصه ونهز الكتوبه ديالو ونحفظ ونبقى في الدار وندير التمارين ديال. علاش انا نبقى غادي خارج وغادي للقهاوي ولا غادي هنا؟ راه سدوا القهاوي، سدوا الريستورانتي، سدوا الملاهي، سدوا كلشي مسدود. علاش حنا ما نسدوش هادشي ونتعاونوا مع الدوله ديالنا؟ ماشي ما فيها باس نتعاونوا مع الدوله ونسدوا حتى حنا. والسيمانه 15 يوم الحمد لله راه غيولي كلشي طبيعي وداك، باش ما نزيدوش الامراض. نحاولوا ما يمكن هذا المرض هذا نحبسوه. راه في الطاليان راه كانت فيها 15 واحد، دابا راه ما عرفت شحال وصلوا، وفي الالمان حتى هي ما عرفت شحال وصلوا، فرنسا حتى هي راه ما داكشي اللي قالوا وداكشي اللي كيقولوا الاطباء، قال لك راه تريبل ديال داكشي اللي كيقولوا في الاخبار، داكشي اللي كيخرج للساحه. وسميتو واسبانيا حتى هي راه كانوا فيها شي جوج ولا ثلاثه، دابا راه حطمت الرقم القياسي. يعني نحاولوا ما يمكن نحبسوا هذا المرض هذا ما يزيدش ينتشر. نحاولوا ما يمكن نضموا ريوسنا بريوسنا. كما قلت لكم داكشي ديال السلام بركه ما نتسالموا، راه غيدوز هذا المرض نوليو نتسالموا ونتعانقوا. غيجي العيد الصغير، يجي العيد الكبير، يجي العيد النبوي، يجي انا ما نتعانقوا راه ما نتباوسوا. يعني حاولوا ما يمكن في هذه الفرصه، في هذه الساعه هذه ما نتقلق منك. الا ما سلمتيش عليا ما غاديش تقلق مني، خصني نفهمك وتفهمني. ماشي الا ما سلمتش عليك نقول لك متكبر ولا خايف، ولا انا نقول لك كاين واحد الفئه باقي ما يعني باقي ما تيقاتش بالله هذا المرض هذا راه كاين. يعني وهذا المرض هذا خوتي راه كاين، وخصنا نديروا في ريوسنا باللي هذا المرض هذا كاين ونحاولوا نتعاملوا معاه
على حسب داكشي اللي كيقولوا الدكاتره والعلماء، داكشي اللي قالوا لنا حنا حاولوا ما امكن نطبقوا في ارض الواقع، ما نبقاوش غير ضايعين، ما نبقاوش غير كنهضروا تا هو المرض ما كاينش، ولا نمشيو للزحام، نمشيو البلايص اللي نمشيو للقهاوي، نمشيو للسواق ما عندنا غرض نخرجوا، يعني هذاك الخروج وبلا غرض بلا حتى حاجه هذاك راه غيجيو نوع المشاكل، انت غتولي ديرها بالضحك وفي الاخر غتصدق مريض ولا شي حاجه غتعادي تجيب داك المرض غتعادي به مالين داركم شي غيعادي شي. اللهم خوتي حاولوا ما يمكن نضموا ريوسنا كما تنقولوا، الواحد يبقى في دارو ما يخرجش، عندك غرض سير قضي غرض ورجع للدار، ما عندكش غرض ريح في الدار، راه الحمد لله شنا كلشي الناس راه تقضاو كلشي في الدار، كلشي كان في الدار، خصك شي حاجه سير للحانوت جيبها ورجع، ونحاول ما يمكن ديك التقضيه الزايده ما نتقضاوش ديك التقضيه الزايده ونبقاو نصوروا ونلوحها في الفيسبوك ونلوحها في الانترنت، ولا داكشي بحال كانت تعني عليا تعني عليك انا عندي انا ما عندكش، هادشي اخوت راه ما كاينش. حاولوا ما يمكن نضموا ريوسنا، واللي عنده بزاف الله يزيد، واللي ما عندوش الله يجيب ليه ما تمنى، ونقسموا داك الشيء بيناتنا، كل واحد ندي هنا ويدي هذا ويدي هذا، كل واحد يدي باش كل واحد ياكل، يعني كاملين توصلنا الماكله ديالنا الحمد لله. وكما قلت لكم راه السوبر مارشيات راه ما غاديش يتسدوا، اي حاجه تاع الماكله راه ما غاديش يتسدوا، وكما تيقولوا قال لك سدوا الحدود، وهذه راه الحدود تسدات على حساب بنادم، ما تسداتش على حساب السلعه، راه السلعه حنا دابا في فرنسا راه السلعه كتجينا من فرنسا من سميتو كتجينا من اسبانيا، كتجينا السلعه من الطليان، وغير ما أمكن نحاولوا ما يمكن اي سلعه كما تنقول ديما اي سلعه قصتيها ولا تقضيتي شي حاجه والفلوس قصتي شي واحد عطاك شي فلوس، حاول ما يمكن ما تحكش، ما تقيش وجهك، دير شديتي البركه ديرها في الجيب ديالك، تقضيتي شي حاجه جيبها حتى للدار وغسلها وغسلي يديك بالصابون مزيان، ودي حاول ما يمكن اللي ما عندوش لا الكول في الدار يدير الخل حتى هو راه مزيان، راه فيه الكحول راه حتى هو مزيان، يعني نغسلو به يدينا يعني الا ما كانش سميتو عندكم جافيل ولا سميتو ولا الكول ولا داك الجيل باش كيغسلو، ندير غير الخل نديرو في يدي ونغسل مزيان. وبالنسبه للناس اللي في ديورهم حاولوا ما يمكن نديروا القراعي في دوك الرشاشات نديروا فيهم جافيل ونبقاو نرشوا فيهم القنات ديال الديور، حيت راه فيه سميتو كيقتل البكتيريات. ما يمكن ما نشركوش الكيسان، نحاولوا ما يمكن ما نشركوش واحد الغراب، انت شربتي من واحد الغراب نحاول ما يمكن نغسلو، خصوصا الجاليه اللي كاينه هنا، ويعني راه كنعرفوا بلي راه كيتعاشروا 3 4 5، نحاولوا ما يمكن الكاس ولا غراب شرب منه صاحبك نحاول ما يمكن ما نشربش منه. وكنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يوصل لكم وتستافدوا منه، ونديروا اليد في اليد ونتعاونوا على هذا المرض هذا، والله يخلينا بلادنا، ونحاولوا ما امكن كما قلت لكم نتعاونوا مع وزاره الصحه ونثقوا فيهم، وراه الحمد لله غادي يكون خير وما غاديش نتاذوا باذن الله، وكل شيء غيتشافى وغنرجعوا كما كنا ونضحكوا ونشطوا، وراه ما تمشي للعراسات، راه ما تمشي تعزي، راه ما تمشي للملاهي الليليه، راه ما تمشي للقهاوي، تبقى تخرج ما تدخلش انت كاع، عوض دوك الايامات اللي كنتي جالس في الدار عوضهم بالليل، ما تدخلش انت كاع، بقى في الدار في سميتو بقى في الزنقه ضايع، ما تجيش كاع حتى الغد اللي بات انت في الزنقه، ما تجيش كاع الا بقى فيك الحال في دوك الايامات اللي بقيتي في الدار نضيعهم ديك الساعه في الدار. وكنتمنى خوتي نكونوا نديروا اليد في اليد ونتعاونوا ونعطيو النصائح لبعضياتنا، صحاب برا يعطيو النصائح لصحاب المغرب، وصحاب المغرب يعطيو النصائح لصحاب برا، ونحاولوا ما يمكن ما نتبعوش دوك الصحافه اللي كيحاولوا ما يمكن يخلقوا واحد الفتنه بيناتنا، نحاولوا ما يمكن ما ندير، احنا الشعب واعي الحمد لله، خصنا نفكروا بعقلنا، يعني ما نديرش انا راسي في سميتو في واحد الصحافي اللي هو بغى يصور الفلوس وانا نبقى ندير العدو مع خويا مسلم، يعني نحاولوا ما يمكن حنا راه خوت الحمد لله. وكنتمنى هذا الميساج هذا يوصل لكم يعني وتستافدوا من هذا الشيء اللي قلت لكم، ونحاولوا ما يمكن نديروا الحطيات ديالنا، الله ينجينا من هذا المرض هذا، الله يبعدوا علينا، الله ينجي بلادنا، الله يخليها ديما الفوق، وكنحاولوا ما امكن كما تنقول راه الغيره ديال بلادنا هي اللي كتخلينا نهضروا على هذه البلاد هذا، حيت بلادنا اي واحد راه ما كيبغيش بلادو توسخ، وما بغيناش بلادنا تطيح من قيمتها، وبغينا اي واحد كيشوف بلادو كيبغي يطلع بلادو حتى هي تكون في واحد المستوى، يعني راه الغيره ديالنا هي اللي كتخلينا نهضر. والله يحفظ لنا الدوله ديالنا، الله يحفظ لنا ملكنا واحد، الرايه ديالنا وحده، والله ينصر سيدنا،
وكنتمنوا ان شاء الله نفوتوا هذه المحنه بخير وعلى خير. وتبارك الله عليكم اخوتي، الله يحفظكم، الله يعاونكم حتى الفيديو الجاي اخر ان شاء الله. وكنتمنى هذه النصائح هادو تكونوا تستافدوا منها. وما تنساوش كما كنقول ديما يعني اللي عجبو هادشي يدخل لاشين ديالي وتابونا وديروا لايك وبارطاجيو مع اصحابكم باش اي واحد توصلوا هاد النصيحه ان شاء الله. وتبارك الله عليكم اخوتي، السلام عليكم، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تبارك الله عليكم.